واش الدخول المدرسي غادي يتأجل بسبب الانتخابات ولا هذه غير إشاعة؟ وزارة التربية الوطنية حسمات رسميا فموعد الدخول المدرسي ديال الموسم الدراسي 2026 إلى 2027، وكاين دخول تدريجي للتلاميذ قبل الانطلاقة الفعلية للدراسة. في هذا الفيديو غادي نعطيكم جميع التواريخ بالتفصيل باش كل تلميذ وتلميذة يعرف إمتى غتبدا القراية. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. وقبل ما نبدو ما تنسوش ديروا j'aime للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يوصلكم جديد اخبار التعليم. إذا حسب آخر بلاغ لوزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والرياضة، الدخول المدرسي للموسم الدراسي 2026 إلى 2027 غادي يكون في الموعد المحدد سابقا وما كاين حتى تأجيل. ولكن مهم نوضحوا واحد النقطة: 7 شتنبر ماشي هو أول تاريخ غادي يلتحقوا فيه جميع التلاميذ بالمؤسسات. الوزارة اعتمدت دخولا تدريجيا حسب المستويات الدراسية. ونبداو بالخميس الثالث من شتنبر 2026. في هذا النهار غادي يلتحقوا أطفال التعليم الأولي وتلاميذ السنتين الأولى والثانية ابتدائي وتلاميذ السنة الأولى إعدادي يعني السابعة، بالإضافة إلى تلاميذ الجذوع المشتركة. ومن بعد الجمعة الرابع من شتنبر غادي يلتحقوا تلاميذ السنتين الثالثة والرابعة ابتدائي وتلاميذ السنة الثانية إعدادي يعني الثامنة، بالإضافة إلى تلاميذ السنة الأولى بكالوريا. أما السبت الخامس من شتنبر 2026 فغادي يكون الدور على تلاميذ السنتين الخامسة والسادسة ابتدائي وتلاميذ السنة الثالثة إعدادي يعني التاسعة، وكذلك تلاميذ السنة الثانية بكالوريا. ولكن التاريخ اللي خاص الجميع يركز عليه هو الاثنين السابع من شتنبر 2026. علاش؟ حيت الوزارة حددت هذا النهار كموعد للانطلاقة الفعلية والإلزامية للدراسة بالنسبة لجميع الأسلاك والمستويات التعليمية، يعني الابتدائي، الإعدادي والثانوي التأهيلي. وبالتالي إلا كنتي كتسول إمتى غادي يبدا الدخول المدرسي رسميا، فالجواب هو الاثنين السابع من شتنبر 2026. أما أيام 3 و4 و5 شتنبر فهي جزء من الالتحاق التدريجي اللي حددته الوزارة حسب كل مستوى دراسي. وبالنسبة للأطر وموظفي الإدارة التربوية والتدبير غادي يلتحقوا بمقرات العمل ديالهم نهار فاتح شتنبر باش يوقروا محاضر الدخول. أما أطر وموظفو هيئة التربية والتعليم وهيئة الأساتذة الباحثين في التربية والتكوين فغادي يلتحقوا بالمؤسسات التعليمية نهار الثاني من شتنبر. وكذلك بالنسبة لأقسام التربية غير النظامية وأقسام الفرصة الثانية في الوزارة حددت انطلاق الدراسة فيها يوم 5 من أكتوبر 2026. إذن باش ما يبقاش عندكم حتى خلط، 3 شتنبر التعليم الأولي، الأولى والثانية ابتدائي، الأولى إعدادي والجذوع المشتركة. 4 شتنبر الثالثة والرابعة ابتدائي، الثانية إعدادي والأولى بكالوريا. 5 شتنبر الخامسة والسادسة ابتدائي، الثالثة إعدادي والثانية بكالوريا. و7 شتنبر الانطلاقة الفعلية والإلزامية للدراسة بالنسبة لجميع المستويات. إذن الدخول المدرسي ما تأجلش، والوزارة أكدت أن الموسم الدراسي غادي ينطلق وفق هاد المواعيد. إلا عندك شي تلميذ أو تلميذة في الدار أو شي واحد من العائلة كيقرأ، صيفط ليه الفيديو باش يكون عارف التاريخ ديال الدخول ديالو. وما تنساش دير j'aime للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد متعلق بالتعليم. نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. تهلاو في راسكم.